انت قريانة prejudice. وصل لهون؟ ايش هاي دكتور؟ ستي بالعربي هذا بسموه مرض الطائفية، مرض اللي بيبدأ بالراس وبنتقل على باقي الجسم. شو يعني بيعمل هذا يا دكتور؟ بصراحة إذا ما لحقش حاله وتعالج بالوقت ممكن حتى يقتل.